سلام. هذا الفيديو البنات، الناس اللي كيجيو جداد لالمانيا وباغيين العطريه، البنات راه في كوفلاند راه موجوده، تلقاو تما العطريه، جميع اشكال ديال العطريه. اللي جاو جداد باقي ما جابوش العطريه من المغرب ولا، اما انا راه كنجيبها دائما بالمغرب، كنجيبها كنطحنها يعني على يدي. ها هي كاين هنايا كيف كتشوفوا الجنجبيل، كاين هنايا السودانيه، مهم باش تسلكوا، مهم موجود. كاينه هنايا الثومه مطحونه، والاثمنه كتختلف البنات، هادو راه شوية غاليين وكاينين اللي رخاص، كاينين راهم الهيهات نفس الاشكال ولكن راهم الهيهات هذوك الرخاص. يعني بالنسبة ليا انا تديو هادو حسن، اورو 29 bio حسن ب 85 سنت. هو كاين عاوتاني كركمه، هذا راه هادو كاملين كنحتاجوهم. وكاين حتى القرفه البنات، اللي بغات القرفه هكا تنسم. وكاين هنايا هادي دائما كناخذها البنات، هادو ما غاديش تندموا عليها الا خديتوها. هادي ديال الخضرة، كديروا كتشرملوا بها الخضرة وكتحشوها في الفران، هادي واعرة ما نكذبش عليكم، دائما كنديها. وكاين هنايا الفلفله ولا التحميره، مهم. وكاين هنايا عاوتاني الثومه هذه اللي مش هكا بهذا الشكل هكا، المهم. وكاينه الفلفله السودانيه، المهم هكا حبوب كطحنوها في هاد القرعة، بعدا تزيدوها على بيتزا ولا بغيتو تزيدوها على نودل ولا على شي حاجة، المهم كتمشي هكا. وكاين هاد الاعشاب كما كتشوفوا معايا، الزعتر يمكن هذا على ما اظن، المهم راه كاين هنا اشكال وانواع. وكاين الكوزه طحنوها على يدكم هكا حبيبات، اورو 19. وكاينه هذه عاوتاني هكا الحريره ولا تنسموا بها الحلوة ولا. وكاين ورق سيدنا موسى على ما اظن، هذا هو الورق سيدنا موسى ولا ما عرفت كيقولوا في المغرب، المهم موجود هنا. كاين اللي قلبتوا عليها موجودة البنات، sorry. وكاين هنا حتى هادو البنات اللي كضرها الضرسه ولا باغا تنسم بها شي حاجة ولا قهوة ولا، المهم راه موجود كلشي، ما تخافوش، كاين كامل الحوايج راهم كاينين موجودين هنا في المانيا. المهم هذه زريعه القزبر مطحونه، حتى هي راه كتجي مطحونه، كتجي في الحريره كتجي واعرة، كنطيب بها الحريره ولا كاش حاجة تكون فيها ديك المريقه، مهم. وكاين هنا الكمون، مهم اي حاجة بغيتوها البنات، غير الثمن كاين اللي رخاص منا لتحت واللي غالي من ليات الفوق. يلا شكرا على المتابعة ديالكم، وما تنساوش واحد j'aime وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما، بالنسبة للناس اللي جايين المانيا. وكاينه عاوتاني هاد الجوايه عاوتاني كاينين حتى هادو فيهم العطريه البنات تجيها، ولكن الهيهات دائما انا كناخذ من الهيات كتكون خاصني شي حاجة. وكما قلت لكم دائما كنجيب انا من المغرب، كنجيب كيلو 2 كيلو كيبقى لي العام كله ولا عامين صافي، ما كنقلبش عاد على العطريه الا ولا كملات لي شي حاجة كنجي كناخذها من ديك الجهة. وهذه كاملة راه غير العطريه البنات اللي هنا. وشكرا المتابعة وبسلامه عليكم.